واحد من أكبر المسارح الرومانية في العالم، عمره يقارب 1600 سنة، وموجود في اسكندرية بمصر. تفتكر ايه علاقته بمقبرة الإسكندر اللي العالم كله بيدور عليها؟ معاكم زي ايجيبشن جايدز وبينا نعرف قصته. القصة بدأت لما الإسكندر الأكبر دخل مصر سنة 332 قبل الميلاد من غير أي مقاومة من المصريين أو الفرس، وقرر بعدها يبني مدينة اسكندرية، وشوية وراح على بابل وتوفى هناك بالحمى. حصل خلاف كبير بعد موته على مكان الدفن، وكان من الأماكن دي واحد سيوة، بس استقروا في الآخر على مدينة إيجا، فرجينيا حاليا. بس واحد من جنرالاته وهو بطليموس اللي كان حاكم مصر في الوقت ده ما عجبوش الكلام، وخطف جثة الإسكندر ودفنها في العاصمة منف اللي هي بدرشين دلوقتي، وبعد كده نقلها الإسكندرية. وعمل كده علشان خلافاته مع جنرالات الإسكندر، وإنه عايز يثبت حقه في حكم مصر. وكمان كان في أسطورة منتشرة في الوقت ده بتقول إن المكان اللي هيدفن فيه الإسكندر هيعم فيه الخير للأبد. المقبرة كان معروف مكانها واتكتب عن زيارتها ووصفها كذا مرة في أزمنة مختلفة، بس مع مرور الوقت وتدهور حال اسكندرية اتنست مقبرة الإسكندر. ولما محمد علي باشا حكم مصر واهتم باسكندرية، رجع اهتمام العالم بالمقبرة من جديد، بس محدش عرف يوصل لها، وتسجل 140 محاولة من غير فايدة. بس الأدلة والتحليلات كلها بتقول إن المقبرة في كوم الدكة في اسكندرية، عشان منطقة قديمة شهدت الفترة دي وفيها آثار كتير. وجت بعثة من بولندا سنة 1960 عشان تكمل تدوير عن المقبرة، ووقت ما كانوا بيشيلوا التراب وبيدوروا لقوا اكتشاف عظيم فضلوا ينقبوا عنه 30 سنة، بس ما طلعش مقبرة الإسكندر، لكن واحد من أكبر المسارح الرومانية في العالم بعمر 1600 سنة، عشان يبقى الإسكندر وبولندا والصدفة سبب رجوعه للحياة من جديد. والمسرح عدى عليه عصور كتير زي العصر الروماني والبيزنطي والمسيحي والإسلامي، والدليل على ده النقوش الموجودة على بعض الحجارة. واختلف الباحثين في استخدام المسرح، في اللي قال إنه كان زي ساحات القتال الرومانية، بس اترد عليه إن المساحة صغيرة ومفيش حيطان تعزل الصف الأول عن الساحة. وفي رأي تاني قال إنه استخدم لتقديم العروض التمثيلية، بس بالمقارنة بالمسارح التانية اللي على شكل حرف سي أو نص دايرة الكلام ده ما ينفعش، لأن المسرح على شكل حرف يو أو حدوة حصان، وده بيمنع على الأطراف يشوف كويس، وعشان كده في ناس بتسميه المدرج الروماني بدل المسرح الروماني. الرأي التالت إنه كان صالة اجتماعات أو مقر للحزب الحاكم، وده بسبب شعار الدولة البيزنطية والنقوش اللي بتتمنى النصر للحزب الأخضر وواحد اسمه أنتيدروس. وفي اعتقاد إنه كان بيستخدم كمكان لتلقي العلم بعد ما لقوا 21 قاعة محاضرات صغيرة حوالين المدرج، وده بيرجح إن المسرح كان قاعة المحاضرات الكبيرة. واعتقاد تاني إنه كان بيستخدم في الأول كصالة موسيقية بسبب شكل المسرح وبعض النقوش اللي بتتمنى الفوز لواحد من المشاركين في مسابقة موسيقية. بس الواضح إن المسرح جمع بين الفن والسياسة والعلوم في مكان واحد في أزمنة مختلفة. كمان هتلاقي هناك شوية آثار من عصر الدولة الحديثة معروضين حوالين المدرج، كانت مرمية في البحر كمصدات للأمواج عشان تحمي المدينة من المد والجزر وتأكل الشواطئ، واستخرجت في العصر الحديث ومعروضة للسياح. وبكده تكون اتعرفت على المسرح الروماني في اسكندرية وعلاقته بمقبرة الإسكندر. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتدوس على الجرس لو الفيديو عجبك، وتقول لنا رأيك تحت، ولو عايزنا نتكلم عن مكان تاني وفي رأيك ايه هي استخدامات المسرح. وتابعنا على الانستجرام وابعت لنا صورتك لو زرت المكان قبل كده عشان تنزل عندنا. انتظرونا في قصة جديدة مع ذا ايجيبشن جايدز. السلام عليكم.